Hi guys، كيفكم؟ فيديو اليوم يا جماعة رح نلعب معاكم map المزرعة، وبس خليكم معانا. طبعا زي ما انتم شايفين فتنا على map المزرعة، وهسه رح نلعب معاكم. طبعا مزرعتنا خرافية خرافية خرافية. أنا مزرعتي لسه مبتدئة فيها، هي مبتدئة. هذا لسه جديد، هي مبتدئة. أنا مزرعتي فيها تطورات وأشياء كثير زاكية. طبعا من map المزرعة رح نسوي لكم سلسلات كثير كثير قوية. وبس يلا. طبعا زي ما انتم شايفين أول إشي لازم أفرجيكم إياه إنه عندي ما شاء الله مصاري 9 تريليون أتوقع. okay wow wow، هذا راح لا. okay يا جماعة، زي ما انتم شايفين شوفوا ما أحلى المزرعة، كثير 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 حلوة. نفس تكون مزرعتي نفس هذولاك. شوفوا شوفوا هيك. عادي لما يجيني ال Robux والله أخذ من الناس أشياء وأخلي مزرعتي كثير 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 حلوة. تاخذ من مزرعتي؟ لا، مزرعتك مبتدئة. أنا راح أخذ من كل مزارع الناس القوية، يعني فيها تطويرات. و طبعا زي ما انتم شايفين شوفوا ما شاء الله عندي عنبتين ما شاء الله كثير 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 كبيرات. لا أنا ما عندي ember lily ما شاء الله، يعني شوفوا شوفوا. طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعة هسه وقت إننا نحصد وإيش؟ ونزرع. ونزرع ونبيع ونضلنا على نفس الحالة. okay يا جماعة لازم ناخذ. شوفوا يا جماعة عندي هذا التطوير كثير كثير كثير، عندي منه هذا التطوير اللي لونه أحمر، عنده كثير من الأشياء. وعندي من الكلام الصيني أتوقع أو كوري ما بدري، هيو شوف كيف شكله، وعليه تطوير العسل كمان. ياي أتوقع راح يصير غني، ممكن راح يربحك ترى، يمكن ممكن ممكن. okay يا جماعة الله أعلم. راح نروح عند ال sell وراح نحط invite. okay اريد برو اريد. المهم يا جماعة اللي هي طلع انه قليل مصاري. okay ما اخذنا اشي نادر لانه yep yep. okay راح ناخذ الفلفل الحار ما شاء الله. طبعا ضيفوني يا جماعة، ضيفوني على 3 حسابات بكتبهم لكم في التعليقات. okay زي ما انتم شايفين لازم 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 نحصد، او ممكن انا بكتبهم لكم في التعليقات. okay عندي 3 حسابات، عندي عنب كثير. oh my God. okay راح اجمع راح اجمع. wow wow wow. okay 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 okay. تعال نجمع عنب، نجمع كل العنب كله كله معلق. okay يا جماعة علق يوم ما شو ماله. okay راح ناخذ هاي، ناخذ هاي وهاي وهاي ويلا نروح عند ال sell. okay طبعا يا جماعة راح احط بدي ابيع شنطتي كاملة، خلينا نشوف كم راح يطلع لنا. رهيب كويس. نفسي يا جماعة أعرف إذا هذا راكون أو لا. هيو وين راح؟ okay تعال نروح هون عند الحيوانات. وين راح؟ ماله؟ هيو هيو. okay بدنا إياك تقولوا لنا إذا هذا راكون أو لا. شفتوا كيف شكله هيو؟ okay يا جماعة قولي لنا إذا هو راكون ولا لا. ما بعرف، ما أتوقع راكون. ومتى إذا كان راكون متى بصير يعني ياخذ لنا من مزارع الناس؟ أتوقع على على عمر كم؟ ما بعرف، أنا بتوقع إنه هذا مش راكون، لأنه أتوقع الراكون من هو صغير باخذ من مزارع الناس، صح؟ أتوقع. في ناس بيقولوا إنه ممكن من عمر 50 ما ما باخذ. شفتوا شو سويت؟ يا أول مرة، أول مرة ودينا هون، أنا كبست كبس وخليته يوديني. المهم طبعا يا جماعة نروح على المزرعة. ما شاء الله قد إيه عندي dragon fruit ما شاء الله، يعني قد إيه حبة ما شاء الله، بحدود 5 شجرات منها. نتسلق على ال coconut. okay استنوا. okay طبعا كثير بحب مزرعتي. لا أبغى مزرعتي، مزرعتي أحلى. خا أهديكي، خا أهديكي، صح؟ ديني أنا عندي ال sell. عندي ال sell. ال sell. okay خا أهديها coconut. لا dragon fruit هاي. استنوا خلينا نشيل الشات ونعطيها dragon fruit هاي. هاي dragon fruit بس. شفتوا يا جماعة؟ شفتوا أنا؟ wow عليها تطويرات من أول يوم في حياتها. okay لا هذا صار من زمان. أنا عندي شجرة فلفل. كان أنا عندي، وعندي مثل هذه التطويرات في كل الحبات. طبعا يا جماعة في كل حساباتي سل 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 سل. يا جماعة في كل مزارعي أنا شو اسمه، مزارع كثير كثير حلوة. مي فايتي معي أول مرة أدري. المهم طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعة، okay حطي هذا، ازرع ال orange. okay tulip، orange tulip. وين orange؟ هاي okay orange tulip. يلا بلين. زرعيها. okay يا جماعة راح نزرعها هون عند محل الشاطئ عشان نبين كأنه في ورود، وهي مش ورود بس يلا عادي. لا ورد، لا هو orange يعني اتوقع برتقال. okay يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة لازم نزرع ازرع ازرع ازرع. ما شاء الله قد ايه حبة كان؟ ما بدري، تقريبا 35 هيك الشيء. شو هذا؟ انا اشتريتهم، يعني دفعت عليه 130 اتوقع او 150 الف، ما بدري، دفعت عليه مصاري مش عارفة شو هو. من الصبح بحاول اشوف وش فيه. اذا بتعرفوا ايش هو اكتبوا لنا في التعليقات. تعال نزرع جزر. يلا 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 ازرع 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 ازرع. okay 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 okay، هيني فت عليكي. okay اللي بده يضيفني انا بكتب اسمي في التعليقات. okay خليه يوديني هنا احسن. طبعا يا جماعة اول على اليوم لو الزرع يطلع هيك بسرعة في الحقيقة اقسم بالله بزرع اي اشي بدي اياه بيطلع بسرعة، بيطلع بسرعة. اليوم يتحول لحقيقة وتتحقق أمنية حياتي ويصير عندي الراكون أو هذاك الذئب. يعني تعرفوا امبارح رحنا عشان نشتري أغراض المدرسة وهيك يعني. فجأة نشوف لعبة راكون. والله والله الراكون على شكل لعبة وقسما بالله يعني راكون لعبة على cute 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 cute. والله حبيتها، كان cute. كان نوعين، اللي مع أختها هذه هذا هو هذا. اتوقع هذا مش راكون، ما بدري ليش، ما بدري ليش توقعت انه مش راكون راح يكون. والراكون اللي له لا سكن. ايوه ايوه okay. يلا اهديني الهدية. هي عند السل. عندي واحد ملون صح؟ ملون. قولي والله هذا تأتي. يا يلا يلا. طبعا مش راح اعطيك اياه، راح ابيع لانها الي. okay okay. يعني هذا ما بعطيكي من مزرعتي. ليش ما تعطيني؟ صح انا بعت الاغراض. بيتي. يلا هسه بعطيك، هسه بعطيك العنب الكبير. okay okay يلا ناخذ، نتعذب عشان ناخذ هذه. استنى هيك، استنى هيك كانت، هيك كانت. هات هات طلع عليك. كيف؟ okay يا جماعة استنوا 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 استنوا، عندي فكرة، عندي فكرة جماعة. تسلقي. ايوه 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 اخذناها اخذناها. okay اعطوني اشارة ما بدري شو هي. تعالوا جاي، تعالي عند مزرعتي. استني وين القريب اللي بتلمع؟ هاي القريب الكبيرة. وين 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 القريب بتلمع؟ okay wow انا عندي السيل. عندي السيل. تعالي تعطيني هاي؟ لا اعطيكي هاي. طب انتي هاي انت احط لك get نهديها الها، خذيها. اخذتها. okay تعال نشوف كم حق هاي. اتوقع راح نكون غنيين. علق. okay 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 okay. Who is this worth؟ جماعة الخير 354 ألف، 354 الخير. اللي بده يضيفنا لا يستغرب انه ما احنا حاطات اسماءنا الحقيقية وما وميمونة وهام، لانه هو بيقول لنا لا تحطوا اسماءكم الحقيقية، وانا انه بجوز يتهكر. عرفتوا انه لو تهكرت روبلوكس بصيروا يبينوا اسماء، وما بنحب نبين اسماءنا في روبلوكس الحقيقية. بس يعني مو في كتابة الاسماء بس. نكره اسماءنا، انه هم لما اجي اكتب اسمي في معمل البيوت بحط عليه نظرات الشحطات، ما بخليني ابين. حتى اسمي انا فبحط اسم رزان، يعني اختصار عشان اكثر اسم سهل وحلو كمان. okay يا جماعة، تعال ناخذ ال apple seed. معلق. الحمد لله مش انا. okay تعالوا كمان نزرع، نشتري هسه. هسه لما بعنا لازم نشتري. okay مزرعتك كبيرة كثير ما شاء الله. مزرعتي أنا؟ ما فيها إشي والله. okay شو في إشي نادر؟ شو في إشي نادر؟ ما في شي. لو تطلع ليكي هذيك آخر مشكلة طلق قديش عندي مصاري، وكل ما يحول هذا بحط لك بس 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 orange بس بس. okay راح نشتري 25 شجرة جزرة. okay ولا جزرة، زمان ما كنت أقول جزرة، كنت أقول شجرة. ولا كانت تقول خمسة، كانت تقول خمسة. ما كنت أقول شجرة، كنت أقول شجرة. شجرة. okay احنا نسيت أقول شيء. لا لا خلص عشان نطلع. ارحميه. okay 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 عند ال ground ونزرع ونبدأ نزرع. جماعة بتوقع انه هذه candy من Candy Blossom مثلا، ما بدري شو دخل Candy Blossom. okay يلا نزرع. زودتيها زيادة عن اللزوم. شو يلا إيش Candy Blossom؟ تعرفوا صار نفس ال Bone Blossom. شو اللي في التعليقات معاه من Bone Blossom. تم. بدي اياكم تعطوني Bone Blossom. شو هاي اصلا؟ Bone Blossom تخليني اوصل تريليون واكثر من تريليون. انا معاي مصاري، معاي مصاري حبيبتي. اهدونا اهدونا يا جماعة. بدي اياها تكون Bone Blossom كبيرة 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 كثير. okay يا جماعة طبعا اللي عنده account يهديني انا، ما تهدوا معنا. ليش؟ ليش ليش ليش؟ لانه انت عندك راكون. مو راكون، ما بعرف اذا هو راكون او لا، ما بعرف. هاي التعليقات شوفيهن. بتوقع مش راكون. ممكن راكون ترى. بتوقع لا مش راكون. يا ظلامي يا والله يعطيني عنب كبير، يعني هذا راح يخليها اغلى اشي في حياتي، راح تكون اغلى اشي في مزرعتي. okay راح اخليها تكون هيك. ظل واحدة، ظل واحدة، مش قادرة استوعب انا. okay معناها تعال نشتري، نحط strawberry. Strawberry ولا strawberry؟ Strawberry strawberry Strawberry. انا حاطه مش strawberry هيك يعني. قلت بخبص واخفي. Okay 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 okay. يا يا انا عندي حساب ثاني. Okay في تلفون ثاني بس مو تلفون. قيمة كبرها. Wow خليها عندك. هذا أغلى ما أملكه. عادي ترى إذا شحنت Robux باخذها. تاخذيها؟ بروح باخذ مزرعتك كان. على أساس مزرعتي فيها أشياء. أنت بتكون راح تشتري، أكيد راح تشتري، عشان هسه نروح نشتري بيض كمان، ونشتري زين البيت لمزرعتنا قصدي. Okay 25,000 طلع لنا، إن شاء الله بتحقق لنا الحقيقة وبصير عندي مصاري وبشتري سيارة أحلامي Free Fire. لا فراري. المهم يا جماعة okay راح نروح عند البط بيت اللي هي بيت. راح نحط I want to shop egg اللي هي يا جماعة. Okay راح نلاقي إلنا بيض. اليوم عندك موهبة في قراءة الإنجليزي. Okay راح نشتري اللي راح يطلع لنا. يا اخواني يا اخواني كلب. شوي شوي. او كلب لونه ذهبي اقولتهم. تحدث. Okay ان شاء الله يطلع لنا اشي غني غني. 6 حروح اشتري ما ايش اخوان، شو ما في اشي نادر. يلا يلا خلينا ناخذ ال orange. بعدين orange. Okay tulip، orange tulip. لما رحنا هون لازم الشاشة. Okay ونروح كمان نشوف إن الأغراض من هناك من هناك. كثير عندي معلق. معلق بس ال orange tulip كله. Orange كامل. Okay okay يلا يا جماعة ساعة نشوف شو هذا. خلينا نشتري معدات عشان لو تجي نبتة كبيرة طش طش طش. وين هذا النبتة؟ تعرف صار نفسي اشتري النبتة الأخيرة هذه، النبتة الجديدة. لا أتوقع مي غالي، ما بدري ليش. 50. شو هاي؟ 50 مليون. حقها 2 300 مليون. لا والله بحسها ما بتستاهل يا جماعة. ما تستاهل، مستحيل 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 تكون تستاهل. Okay راح نحط تيجي تشوف مزرعتي؟ استني خلينا نشوف خلينا نشوف لنا أشياء. شو هاي؟ 555. اشتري وخلص واجيهم مزرعتي. يلا تعال نشتريها نشتريها. Wow تعال نشتري هاي، تعال نشتري كل شي هون. لا لا هاي بتضيع مصاريك. عادي. ضيعت. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 خلصت 9. مصاريفها. Yay! Okay يا جماعة، okay شوفوا صار قديش عنا الزينة. نشوف كم عنا الزينة. صرعتيني. Wow، عندي أشياء غريبة الصراحة، مش عارفة شو هي. ولا اهديني، اهديني في العربي بس، صح؟ تشوف إذا هي أجنبية. تعالوا يا جماعة نكتب لها اهديني. Okay استنوا، اهديني هدية، اهديني اهديني. Okay خلينا نشوف إذا إنها عربية. يا ما رب شاء الله. عربية، يا رب عربية. قولي اهديني هديتين، اعطيني واحدة وخذي واحدة. يلا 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 اهديني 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 اهديني. جماعة أتوقع مش عربية، لأنه استنوا شو في إشي أنا شفته صح؟ Wow. تعالي اهديني، كله معاي، كله منه معاي. اهديني. إلا الراكون. مو راكون والله، أكيد مش راكون. جماعة شفتوا وين شفتوا وين وش اسمها؟ نسيت. العنب شفتوا قد شو هاي؟ الله. فهمت. Okay صار عندي عنب، مش عنب، عندي مانجا كبروني. كبروني. Okay جماعة، طبعا مش عارفة أمشي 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 من كثر ما مزرعتي ما فيها إشي. مزرعتي فيها إشي بس ما فيها. شو هاي؟ غريب. تعال نحط سلة الخضروات هون. تعال نخبص عادي، نخبص. شو راح يصير؟ صح ما راح يصير إشي. Okay عندي orange tulip كبير بس مو كثير يعني درجة. استنوا لازم نحط كل شي هون صح؟ شو؟ Okay okay، حط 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 حط. ما بدري شو اللي سويته بس طلع زاك الصراحة. شوفوا يعني كيف طلع. Wow yay والله حلو طلع. Okay طلعت كويس، بعرف اتحكم. Okay والحين راح نروح نشتري لنا اشياء غريبة، وحتى لو انها مش نادرة، بس اصبروا علي خليني اشحن. والله لا هاي شو هاي؟ لا اضيع مصاري عليها، لا والله لازم نشتري هذه مثلا. قديش هذا اضيع مصاري عليها؟ ليش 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 اضيع مصاري عليها يعني؟ Okay راح نروح عند المزرعة وتعالوا ناخذ نباتات ونبيعهن ونكون خلصنا هيك وننهي الفيديو. Okay خذ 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 خذ، خلينا ناخذ كل ال orange ونروح نبيعهن. تعالوا عند عشان نحكي آخر شيء. كم طلع عنا؟ كويسات 25,000. خليهم يستكشفوا مزرعتي أولا. استني خلينا نشوف مزرعتها. وين مزرعتك؟ مزرعتك الغاد هاي مزرعة الفقيرة جنبك، جنبي ما فيش. اهي اي هري. Okay يا جماعة تعالوا نشوف مزرعة خويتنا. Okay استاذن استاذن، قولي لي تعال. السلام عليكم. تعال نحط لها like. لا ما بتستاهل. Okay يلا يا جماعة يلا يا جماعة. يا بدي من هاي. لا. ليش؟ لا يا مثل ما انت. طبعا هديتك عنبة كبيرة صح؟ ما استفدت منها. Okay يا جماعة اصبروا علي، خلي مزرعتي تصير حلوة عشان اخذ من عندها كل شيء. Okay يا جماعة تعالي مزرعتي غريبة. تعالي عندي انت تعالي. Okay يا جماعة وهيك بنكون خلصنا الفيديو. لا تنسوا تحطون like و share و subscribe وبس. Bye.